لا تامن الدنيا اللي قبلت لك، ترى الثقة فيها غرور وجهالة، ولا تنسجم معها اللي دندنت لك كم واحد دارت عليها المحالة. لو انها دامت لحد ما حصلت لك كان احتكرها الجيل الاول الحالة، لكن جت له وانتهى ثم جت لك، ولا بد يمضي فوقك اللي مضاله. لا تحسب ان سود الليالي انجلت لك، من تحسن من اللي سعت لك بداله. ولا تصدق الاصحاب لو صفقت لك ناس تقيس الرجل في راس ماله، ان شافوا الدنيا دنت لك. كل اللي لبس بشته ونكس عقاله، وانقل مالك عندهم حلقة لك من حبك شيء كره كل زواله. جرب وقول ان في حاجة بدت لك، واشره علي ان شفت منهم جماله. دنياي ضحكت لي مثل ما ضحكت لك، واليوم يكفيك الرجل عن سؤاله. خذ التجارب واعتبرها جرت لك من واحد علمك باللي جراله. مسلم بن شعيل المطرفي رحمة الله عليه.